صباح الخير يا جماعة، وازيكم؟ تكملة لسلسلة حلقات آخر منتجات من شركة لينوفو العريقة. هنستعرض النهاردة مع بعضينا لينوفو ليجن واي 700. ايه ده عبارة عن ميني تابلت 8 انش مساحة الشاشة بتاعته، ولكن رائع جدا ومناسب جدا للفئة المتوسطة ودون المتوسطة. إمكانيات جبارة أو رائعة مقابل سعر قليل، وعتاد قوي فعلا يستحق المراجعة والتجربة. شوفوا الحلقة دي لغاية آخرها عشان تعرفوا سعر التابلت ده. آرائكم مهمة جدا لتنمية القناة، يا ريت تنصحونا ايه الجديد اللي ممكن نقدمه وازاي ننمي القناة كمان وكمان. يلا بينا نتابع مع بعض الميني تابلت اللي معانا النهاردة من شركة لينوفو، وهو ليجن واي 700. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. استكمالا زي ما انا قلت في المقدمه لاخر منتجات شركه لينوفو اللي عملتها مؤخرا، هنستعرض النهارده مع بعضينا تابلت، او انا بسميه الميني تابلت من الشركه، واسمه ليجن واي 700. بصراحه التابلت ده لما جيت اراجعه واشوف مواصفاته وكمالياته، لقيت فعلا ان التابلت ده رائع جدا، خصوصا لما تعرفوا سعره في اخر الحلقه. مش بس كده، كمان المواصفات نفسها اللي نازل بيها، او العتاد القوي ده بما يتمتع به من قوه في الشاشه، قوه في البطاريه، شحن سريع، كاميرات او كاميرا رئيسيه جميله. كل ده بيخلي التابلت ده او الميني تابلت ده يتفوق على اقرانه، خصوصا ان بقيه الشركات نفسها ما جابتش المقاس ده. المقاس اللي هو 8.8 انش بتاع الشاشه قليل قوي دلوقتي، اظن شركات عاملاه غير سامسونج تقريبا عاملاه في الاي او فئه الاي، بس يعني انا مش شايف برضو ليها نزول للجديد بتاعها من الفئه دي. فطبعا نعتبر لينوفو بالتابلت ده بتخش 2022 بمرحله جديده بتقول فيها انا هبيع لجميع الفئات كلها بالكامل، سواء المتوسطه ودون المتوسطه. يلا بينا نبتدي نستعرض مع بعض التابلت الرائع اللي معانا النهارده. ولكن قبل ما نبتدي نستعرض، مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول، وتفعيل زر الجرس مهم جدا عشان يجيلكم اشعارات على طول اول باول عن الفيديوهات الجديده. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، عامله خصومات كتيره على الاكسسوارز والموبايلز والتابلتس واللابتوب كمان. خشوا خدوا فكره، ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض نبتدي نستعرض مع بعضينا التابلت او الميني تابلت اللي معانا النهارده، لينوفو ليجن واي 700. يلا بينا. التابلت ده اعلن عنه في 1 مارس 2022، ولكن ابتدى يطرح للبيع في يوليو، مش في مارس زي ما جي اس ام ارينا بيقول. ابعاد التابلت ده 207.1 في 128.1 في 7.9 ملم. الحجم بتاعه 375 جرام. الحمايه الاماميه جوريلا جلاس من الفئه الثالثه. الفريم من الالومنيوم، والظهر من البلاستيك. الشاشه طبعا بيدعم ان انت تحط فيه شريحه واحده فقط من الاتصال، اللي هي النانو اس اي ام. نيجي بالنسبه للشاشه، الشاشه بتاعتها من نوع الاي بي اس ال سي دي. الريفريش ريت بتاعها 120 هرتز. بيدعم الدولبي فيجن، وبيدعم الاتش دي ار ال 10 مش ال 10 بلس، والنتس بتوصل ل 500 نتس. مساحه الشاشه زي ما انا قلت في اول الحلقه 8.8 انش بقوه استحواذ 84.6%. ريزوليوشن الشاشه 1600 في 2560 بكسل. الريتيو تقريبا بتاعها، الفريش ريت بتاعها من 10 ل 16. قوه البكسلات 343 بي بي اي او بكسل بير انش. نيجي بالنسبه للبلاتفورم او السيستم نفسه، فهتنزل باندرويد 12 بالواجهه الزد يو اي 13. البروسيسور اللي هيبقى موجود بروسيسور فريد من كوالكوم سناب دراجون، رقمه 870، وده 5G. المعتمديه بتاعته 7 نانومتر. وزي ما انتم عارفين السي بي يو دوت هيبقى اوكتا كور او ثماني النواه.
النواة الرئيسية أو الكاستم بقوة 3.2 جيجا هرتز، وده المسمى بتاعه كيريو 585. الثلاث أنوية المتوسطة بقوة 2.42 جيجا هرتز كيريو 500 برضو 85، وده المسمى بتاعها. أما الأربع أنوية الموفرة للطاقة فبقوة 1.80 جيجا هرتز كيريو 585. الجي بي يو أو وحدة الرسوميات من نوع الأدرينو 650. نيجي بالنسبة لكروت الميموري أو الذاكرة، فكروت الميموري بيركب له كروت ميموري لغاية 512 جيجا بايت. أما الذاكرة فبينزل بنوعين من الذاكرة، 128 جيجا بايت أو 256 جيجا بايت من النوع اليو اف اس 3.1، ودي حاجة قوية وجميلة جدا. الرامات بينزل بنوعين من الرامات، مع ال 128 جيجا بايت بينزل 8 جيجا بايت رام، ومع ال 256 جيجا بايت بينزل 12 جيجا بايت رام، وده حسب اختيار حضراتكم. نيجي بالنسبة للكاميرات، ففي الخلف في كاميرا واحدة عريضة ودي رائعة بقوة 13 ميجا بكسل فتحة عدسة 2.2. الكاميرا بتدعم ال HDR البانوراما ومعاها LED فلاش مزدوج. نيجي بالنسبة لتصوير الفيديو فبتدعم لغاية 1080 بكسل بإطارات 30 و60 إطار في الثانية أو فريم بير سكند. أما الكاميرا الأمامية فهي في المنتصف في الأعلى، ودي بقوة 8 ميجا بكسل ودي واسعة فتحة عدسة 2.0. تصوير الفيديو بتاعها بيوصل ب 1080 بكسل بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبة لللاود سبيكر، فالسماعات موجودة من الأسفل ومن الأعلى ومن النوع ستيريو، والحمد لله بيدعم الجاك أو تركيب الجاك 3.5. وللعلم السماعات دي مدعومة من شركة JBL. وحدات الكوميونيكيشن حدث طبعا ولا حرج، نازله باحدث حاجه، الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث بفيرجن 5.1. الجي بي اس للاسف مش موجود، والان اف سي مش موجود، ولكن الراديو في بعض المناطق هينزل لها وبعض المناطق لا. اليو اس بي من نوع التايب سي 3.1 الجيل الثاني. بالنسبه للسنسورز فالتابلت بيدعم فقط التعرف على الوجه، ولكن ما بيدعمش بصمة الكف أو الأصبع، ولكن في التابلت جميع السنسورز الموجودة في أي تابلت آخر. نيجي بالنسبة للبطارية فهينزل ببطارية 6550 ملي أمبير مع شاحن سريع جدا 45 واط، بيشحن 100% في 45 دقيقة، ودي حاجة قوية جدا ومؤشر قوي لتابلت زي ده أو ميني تابلت زي ده مش موجود في أغلب الموجودين. الالوان اللي هتنزل منه هو لون واحد فقط اللي هو الجراي. اما بالنسبه للسعر الرائع بتاع التابلت او الميني تابلت ده فهينزل بالمصري 8100 جنيه، يعني تقريبا دولار تقريبا 340 او 345 دولار تقريبا. ومع ذلك كنت انا قايل لكم يا جماعه معلش وانا بنستعرض الفيتشرز بتاعت الكوميونيكيشن اللي ما فيهوش جي بي اس، لكن لا هو اتضح ان هو فيه الجي بي اس، والمعلومه عندي كانت خاطئه لكن اكتشفتها بعدين فقلت ان انا ازودها. واللي موجود فيه هو دول باند، ودي حاجه قويه جدا احنا مش متعودين عليها في تابلت، حتى كمان بالسعر الجميل اللي موجود دوت. تاني ارجع اقول لكم ان فعلا الرائع او الميني تابلت الرائع ده بالمواصفات اللي منزلاها لينوفو عايزه تقول وتثبت للعالم كلها وبالذات للسوق العالمي والمحلي عندنا ان هي قادره على تصنيع وتقديم اعلى جوده بارخص الاسعار. لما تلاقي في تابلت نزل زي ده 5G وبيشتغل بالقوه دي بالامكانيات ديت وفي نفس الوقت ثمنه 8100 في قلب الاسعار او غلو الاسعار اللي موجوده دلوقتي، فدي حاجه كويسه جدا جدا جدا. يا رب تكون الحلقه فادتكم وتكون اديتكم انطباع كويس. مهم جدا ارائكم في الحلقات بتاعتنا وفي القناه عشان نحسن منها اول باول. ما تنسوناش زي كل مره، مش هنسى اوصيكم السبسكرايب اللايك الشير في كل مكان، الكومنتس وتفعيل زر الجرس. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره عن المعدات، خصوصا ان في خصومات كتيره قوي اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.